كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، تحدي جديد. اليوم الفيديو عبارة عن دوريكم التحديث الجديد لماب البيوت. وطبعا قبل ما نبدا، طبعا انا واختي نزلنا فيديو، كنا انا وياها نصور، فنزلنا فيديو انه هو كان بلون احمر. طبعا اختي ما قدرت تنزله، ظلت اكثر من مرة اكثر من مرة ظل تنزل فيه بس ما قدرت، فحذفت الفيديو. وطبعا انا نزل، وروحوا شوفوه، اختي من احلى skin. طبعا خلينا نبدا الفيديو، ما بدي اطول عليكم المقدمة. طبعا التحديث الجديد مال البيوت، طبعا راح اوريكم اشي هذا باخر الفيديو، راح اوريكم اياه كثير حلو. خليكم مكملين الفيديو عشان اوريكم اياه. فخلاص خلينا نروح نشتري. طبعا هاي البيت، ايش ماله هذا؟ ليش اختار هذا البيت يعني؟ رحنا هذا البيت، ياي هيك بحس بشعور غريب، مش عارف ليه، لانه البيت كثير يعني بجنن. يلا بسم الله نشتري. طبعا اكيد اخر اشي يعني لانه مش مبين. okay بسم الله بسم الله بسم الله. okay الله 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 والله والله والله. طبعا اول اشي بنشوف هيك ورا هيك، هي الكراج تمام. ورا ورا، خلينا ننزل ورا تمام. ورا في okay، ورا في القعدة حلو، برا البلكونة تمام. ايش في كمان؟ ياي خسة. okay هسه خلينا نروح، خلينا نروح البيت. طبعا الاشي اللي ما عجبني فيه انه ترى بطيء بطيء، يعني انا حطيته لاعلى اشي اللي عندي وبطيء. لو تحطوا له 200 100 بطيء كمان بضل. وانا فكرت بس من العلم من هاي طلع كل شيء. يا رب انه ما يكون كمان من السيارات. والله قاعد برن الجرس علي. okay وهاي تغيرت صارت تمام. اكيد في اكل ثاني، يعني نفس الاكل، غيروا بس الاكل على الاقل. طبعا okay. اول اشي سكر الباب خلينا. اول اشي اول ما نفوت هيك في هون عندنا قاعدة حلوة وانيقة وحلوة، وعندنا التلفزيون. ما حطوا برامج جديدة، انا بدي اكتشف كل شيء، ما راح اخلي اشي الا ما اكتشفه. okay ما اعتقد شفت كيف في اشياء جديدة حطوها من التلفزيون تمام. وهون الغرفة ايش؟ كراج اكيد، يلا كراج. okay اللي هون نكتشف اول شي اللي تحت تمام. غرفة، okay غرفة حلوة. الاشي اللي ما عجبني فيه ليش هيك حاطينه من النص يعني، بس انه okay حلو يعني تمام. و okay وهون الحمام الله يكرمكم. و yep بس هذا اللي هيك اللي تحت، والمطبخ، وهي القعدة والمطبخ تمام. وهي هون الحمام كمان الله يكرمكم. وهاي الغرفة اللي للأطفال يعني اللي هم ثنتين. ف علق. ف خلينا نروح نشوف هاي الغرفة. okay كمان حمام، وهون غرفة، غرفة النوم. على ما اشوف ايش اللي فوق. ياي حلو، wow عن جد wow. okay وهون الخزنة. ياي كمان للغمازات يعني. okay هون غرفة للمكياج. wow لا عن جد wow، wow عن جد احلى تعديل شفته. okay هون النار عشان اذا بردانين. oh my God. okay طبعا انا راح اقيم البيت على اوريكم الاشي اللي قبل الاخير، بس اول اشي خلينا نقيم البيت. طبعا البيت صح في بلكونة هون، خلينا نروح نشوفها. ومن البلكونة بحكم كمان وبشوف. okay هون كلا اكيد هون. okay مفتوح الباب. صار علق عندي لأنه بده يطفي تلفوني. فا okay حلو البلكونة ما فيها اشي هيك، الواحد بس حيشرب فنجان قهوة والخضار قدامه. لا عن جد wow. البيت دقيقة صار يعلق ف sorry. دقيقة. البيت كامل بعطيه 100%، 10 من 10 راح أعطيه كامل. كثير حلو. أول إشي خلينا مثلا، أنا لأني بحب أضل هيك ألون هذا اللون أبيض مثلا، أسود مثلا، يعني تخيلوا معي الألوان كمان حلو، بس أنا أكثر لون بحب أضل ألون البيت فيه هو هذا اللون، فكثير بجنن يعني. وطبعا قلت لكم راح تابعوا الفيديو للأخير لأنه راح أوريكم إياه. عرفتوا؟ طبعا أنا قاعد بدي أخلي هذول الأشياء اللي بيكونوا بالنص هيك، فكبست هاي طلع بيجيني هاي هذه طبيعية، نفس الإشي طبيعية طبيعية. هاي إيش؟ هاي هيك ما بعرف مثلا كذا، وهاي بنعرفها. هاي بنرفع إيدنا، هاي oh my God، هاي لما الواحد مثلا يطخ حلو بدنا نجربها. وهاي إنه بيكون قدام، بوقع قدام. هاي هيك، وهاي الرياض ماشي نعرفها. jumping اللي هي النط، وست بنعرفها، هاي بنعرفها. no yes بنعرفها. هاي شو طيب يلا. هاي انا اكثر واحدة بضل عندي لبس رياضة، اكثر واحدة بضل انا رياضة يعني ما بالبيوت مثلا هيك يعني كذا طبعا. هاي حكي مثلا، هاي sad حزين كنا بنعرفها. هون شو قاعد تلطم. تمام تعمل كمبيوتر لازم يخربوا علينا. okay سكوت تركيز. wow شو هاي؟ انا مش كلهم شفتهم بس شفت تبعت الموتى. okay هاي okay وبس. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا تحطوا like، share، اشتراك. بس bye، اشتركوا بقناتي ودعموني، وهي اللي بده يضيفني ويعني عشان يلعب معي هاي شخصيتي. بس bye.